ما ادري لحد الان، بس قالوا المكان كلش زين. وين؟ مدينة العاب مال اطفال. هاي شنو؟ نزل سلاح. لا والله ما نزله. رايح تقتل الاطفال؟ أني امشي بأمر الخليفة وأمر الوالي ووالي الولاية، يعني منفذ للأمر بس. لعنة الله عليك وعليهم وعلي اللي كنت انا مصدقة بيكم. نزلي السلاح خلينا نسولف. انا اكبر غبية بالدنيا، كنت اشوفكم صح انبياء. عابد اخوي انا ورطته، راح جهنم بسببكم. دلال نزلي السلاح خلينا نسولف. هاي كفارة ذنب. من مثلك بطل وتهاب الابطال، من مثلك بطل وتهاب الابطال.